السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا نشكر المسؤولين اللي داروا هذا la cérémonie de clôture، ولا كما نقولوا الحفل النهائي لهذا النادي الرياضي المحترف جيل يغمراسن اللي يترأسه سيد احمد. سيد احمد خونا اللي راه يقوم بنشاطات رياضية ممتازه. رانا نشوفوا الجمهور اللي حضر بكثرة هنايا في هذا الحفل، وحفات في ظروف جيدة جيده. الناس كاع تمتعت بهذا الحفل. نشكروا خونا سيد احمد، نشكروا المدربين كذلك اللي قاموا بعمل كبير طيلة السنة ويعرفوا كيفاش يحضروا هاد اللاعبين. ماشي سهلة باش يكونوا عندك فريق وتحضره وتدير النتائج به. نظن باللي هذا انتاج نقولوا عالمي عالمي، نعم، لان هذه بالامكانيات اللي عندهم وكل شيء حقوا المعجزات. يعطيهم الصحه. même الحفل كان رائع، كما قال لك ختامها مسك. الله يعطيهم الصحه. تمتعنا، فوتنا بالك زوج سوايع ولا هنايا في يغمراسن. ما شاء الله، الناس كاع فرحانه، les familles كاع كانوا بقوه، صغار كبار شوابين، الله يبارك. نشكرهم على الحضور. ومادام بلادنا واقفه، ومدينة وهران ثاني كذلك عندها الترحيب للناس والعائلات وكل المواطنين الجزائريين راهم كيجوا هنا في وهران، الله يكون استقبال حار. الله يبارك، ما شاء الله، الله يدوم هذه النعمه. والسلام عليكم وتحية الجزائر.